صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لنا أبواب الخير، اللهم افتح لنا أبواب السعادة، اللهم افتح لنا أبواب السلامة، اللهم افتح لنا أبواب الهدى، اللهم افتح لنا أبواب البركة، اللهم افتح لنا أبواب القوة، اللهم افتح لنا أبواب المودة، اللهم افتح لنا أبواب الرزق، اللهم افتح لنا أبواب الرزق، اللهم افتح لنا أبواب الجنة، اللهم افتح لنا أبواب الجنة، اللهم افتح لنا أبواب الجنة يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين وفرج علينا خاصة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم